تخيل أن تكون في يوم من الأيام أشد أعداء الإسلام، ثم تصبح في يوم آخر أعظم سيوفه. تخيل أن يذكر اسمك في ساحات الحرب فيرتجف الخصوم، ثم يذكر على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخلد إلى يوم القيامة. إنها ليست حكاية رجل عادي، بل سيرة خالد بن الوليد سيف الله المسلول. ولد خالد بن الوليد بن المغيرة في مكة، في بيت من أعرق بيوت قريش، بيت بني مخزوم، البيت الذي عرف بالحرب والقيادة. وكان أبوها الوليد بن المغيرة سيداً من سادات قريش، تسمع كلمته ويهاب رأيه. فنشأ خالد في بيئة لا تعرف الضعف ولا تحسن إلا لغة القوة. تعلم الفروسية صغيراً، وأمسك بالسيف قبل أن يعرف اللهو، وتشرب فنون القتال حتى صار القتال جزءاً من طبعه، لا يتردد ولا يخاف. كان خالد قوي البنية شديد المراس، يشبه عمر بن الخطاب في خلقه، حتى إن الناس كانوا يخلطون بينهما أحياناً. وكان حاد الذكاء سريع البديهة، يرى ساحة المعركة بعين القائد قبل أن يرفع السيف. لكن هذا الشاب بكل ما أوتي من قوة وذكاء كان يقف في الصف المعادي للإسلام، لا عن جهل، بل عن قناعة ورثها من قومه وعداء ترسخ في قلبه. وفي يوم أحد وقف خالد على رأس فرسان قريش، يراقب الجبل بصبر وينتظر اللحظة المناسبة. وحين رأى الرماة قد تركوا مواقعهم لم يتردد، دار بخيله وضرب المسلمين من الخلف، فانقلبت المعركة، وسجل اسم خالد في التاريخ كقائد غير مجرى يوم كامل بخطوة واحدة. يوم أحد كان شاهداً على عبقرية خالد العسكرية، لكنه كان أيضاً بداية السؤال الكبير في داخله. مرت السنين، وبدأ قلب خالد يضيق بما هو فيه، وبدأ يرى الإسلام ينتشر وأصحاب محمد يثبتون. ورأى في منامه رؤيا عجيبة، كأنه في أرض ضيقة مجدبة لا ماء فيها ولا حياة، ثم خرج منها إلى أرض خضراء واسعة مليئة بالنور. ظلت هذه الرؤيا تلاحقه حتى جاءت رسالة أخيه الوليد بن الوليد يخبره فيها بقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما مثل خالد يجهل الإسلام، ولو كان يجعل نكايته مع المسلمين على المشركين لكان خيراً له. عندها علم خالد أن الوقت قد حان. خرج خالد من مكة لا هارباً بل متوجهاً إلى الحق، وعرض الإسلام على صفوان بن أمية وعكرمة بن أبي جهل فأبياً، ثم لقي عثمان بن طلحة فوافقه، وفي الطريق التقيا عمرو بن العاص، فكانوا ثلاثة تتجه قلوبهم إلى المدينة. ولما دخلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرق وجهه وقال: إن مكة قد ألقت إلينا أفلاذ كبدها. وأسلم خالد، وكأن الأرض الضيقة قد انفتحت، وكأن الرؤيا قد تحققت. لم تمض أشهر قليلة حتى وجد خالد نفسه في اختبار لم يعرف له التاريخ مثيلاً. معركة مؤتة، 3000 مسلم أمام مئات الآلاف من الروم والغساسنة. قتل القادة الثلاثة واحداً تلو الآخر، وسقطت الراية، فالتفتت الأنظار إلى خالد المسلم الجديد. أخذ الراية ولم يجزع، بل ثبت الجيش وقاتل نهاره. ثم في الليل أعاد ترتيب الصفوف، بدل الميمنة بالميسرة والمقدمة بالمؤخرة، وأثار الغبار وأوهم العدو بقدوم مدد. وفي الصباح انسحب بالجيش انسحاب القائد الحكيم، فأنقذ المسلمين من الهلاك. وفي تلك المعركة انكسرت في يده 9 سيوف، ولم يبق معه إلا صفيحة يمانية. وحين عادوا إلى المدينة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخذ الراية سيف من سيوف الله. ومنذ ذلك اليوم صار خالد سيف الله المسلول. شهد خالد فتح مكة ودخلها مقاتلاً مطيعاً، وحين اعترضهم المشركون قاتلهم وانتصر. ثم بعثه النبي لهدم العزة رمز الشرك، فلما عاد في المرة الثانية وخرجت له المرأة السوداء ناشرة الشعر
ضربها بسيفه، فقال له النبي: تلك العزى وقد يئست أن تعبد. وكان ذلك إعلانا بانتهاء زمن الأصنام. وفي حنين جرح خالد جراحا شديدة، وسقطت الخيل، واضطرب الصف، لكنه ثبت وقاتل، ولم يترك الميدان حتى جاء النصر من عند الله. ثم توالت المعارك وتوالت الفتوحات في العراق والشام. وفي اليرموك وقف خالد أمام أعظم جيوش الأرض، فقسم الجيش وحرك الفرسان، وقاتل بعقله قبل سيفه، حتى انهزم الروم وسجل النصر للمسلمين. خاض خالد أكثر من 100 معركة، وما في جسده موضع شبر إلا وفيه ضربة سيف أو طعنة رمح أو رمية سهم. ومع ذلك حين جاءه الموت لم يجده في ساحة الوغى، بل على فراشه في حمص. نظر إلى جسده وبكى، وقال كلمته التي خلدها التاريخ: لقد شهدت 100 زحف أو زهاءها، وما في بدني موضع شبر إلا وفيه ضربة سيف أو رمية سهم أو طعنة رمح، وها أنا أموت على فراشي حتف أنفي كما يموت البعير، فلا نامت أعين الجبناء. وهكذا رحل خالد بن الوليد، وبقي اسمه، وبقي سيفه رمزاً، وبقي الدرس خالداً، أن العبرة ليست بالبداية بل بالنهاية، وأن الله إذا اختار عبداً سخر له تاريخاً كاملاً ليكون شاهداً عليه.